انتم الخليجيين عندكم هواية فلوس، تقدرون تشترون اي واحدة قحبة، بس مو كل قحبة هي تمثل العراق. انت يوسف ما ادري شنو، سعودي بدوي، يعني على اساس استغليت نارو. هي نارو يعني دايحة ساقطة، ما عدا مع احتراماتي لها، انا احبها، بس ساقطة. من تجي تقعد يمك بالبيت، يعني هاي اعتبرتها انا ساقطة، غسلت ايدي من عندها. كمشهورة كهاي حبيتها، دمها حلو، بس هي من تروح يم داعم ويم هاي يعني غسلت يم من يبوسها، يعني ناچة. وهاي نارو ما تمثل العراقيين والعراقيات. زين، انتو با الخليج منيوش اخواتكم من العراقي. اجاني هذا بن جابر قال لي راح اقعدك ببيت ثاني وما شنو، ولا احترمته. انا على ابوك بن جابر، على ابو الكويت، على ابو ملاحي، على ابو شعب الكويت نفر نفر، على ابو السعوديه نفر نفر. خلي يسقطوني، خلي يحضرون بث وخلينا نكتل، لان هم العراقيين نفسهم هم غدروا بيه. اذا تحاولون تسقطون بالعراق او بالعراقيين، وباكر عقبه، باكر عقبه انتم راح تسقطون، راح تشوفون.